القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج، ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. الحمد لله أيها الإخوة الكرام، ربنا جل جلاله يذكرنا بما نشاهده ونراه من قدرته لنقيس بذلك، يخاطبنا بما من علينا بالعقل، ونقيس بعقولنا ما نرى من قدرة الله على ما غاب عنا من قدرته. فمن قدرة الله تبارك وتعالى التي لا مرية فيها ولا شك أنه سيحيي الموتى ويبعثهم من قبورهم. وأنت إن نظرت إلى كتاب الله لتجدن الآيات كلها تسوقك إلى هذا المساق، يفصل الآيات، يدبر الأمر، يفصل الآيات. لماذا؟ لعلكم بلقاء ربكم توقنون. فالآيات التي تلونها الله سبحانه وتعالى يعني ذكرنا بخلقتنا وبنشأتنا، وكيف أنه خلقنا من نطفة ثم من علقة ثم مضغة ثم أخرجنا من بطون أمهاتنا طفلا، ثم ربانا من الصغر وكسانا من العري وأطعمنا من الجوع. فالذي قدر وخلق هذا كله قادر أن يحيي الإنسان بعد موته. الدليل الآخر كذلك الأرض تجدها هامدة ميتة قاحلة، فينزل من السماء ماء فتتحول إلى جنة خضراء أحياها بعد موتها. فيستدل بذلك أو يستدل بذلك
من من الله عليه بالعقل وأعطاه من الفهم والإيمان أن الذي قدر هذا قادر على أن يخلق مثلهم، وأن الله يبعث من في القبور بقدرته جل جلاله. الآخرة حق ولقاء الله حق، فالذي ينبغي عليك أيها المسلم أن تكون الآخرة أحب إليك من الدنيا، وأن تعيش في ليلك ونهارك تستحضر مواقفها. نحن الآن في صباح يوم الجمعة، وليأتين علينا صبيحة يوم القيامة حين نخرج من قبورنا عراة لا ثياب لنا حفاة لا نعال لنا. قال الله تعالى: كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. أسأل الله أن يوفقني وإياكم لليقين على موعود الله الغيبي، وأن يوفقني وإياكم للإيمان والعمل الصالح حتى يرضى عنا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.